Bienvenue à la formation RDM essentielle. حنا دابا في الفيديو الاولى ديال لا فورماسيون. الفيديو اللي قبل منها كانت لا بريزونطاسيون ديال الفورماسيون كامله و لا فورماسيون اللي غنديرو من بعد منها. في هذا الفيديو الاول حنا دابا في البروميير بارتي غادي ندويو فيها على لي فورس وندويو فيها على لي مومون. نبداو دابا بلي فورس. هاد لي فورس كومون كنكلاسيفيهم في الريزيستانس دي ماتيريو ولا لي شارج كما كنقولوا لهم في البي ا ال. كنكلاسيفيهم سولون ريبارتيسيون، واش لا فورس واش كونسونطري في واحد النقطه ولا كونسونطري انكليني، ولا هاد لا فورس ريبارتي على طول واحد الخط ولا على طول واحد السيرفاس. وكنكلاسيفيهم عاوتاني سولون بيرمانونس، واش هاد لا شارج واش ديما كاينه وعندها نفس القوه ولا نفس الانتونسيتي ولا الفاري. نبداو بلا فورس كونسونطري. انا نعتبروا هذا الخط ديالنا هو لا ستركتور. مثلا واحد لا بوتر وهاد لي تريونغل ديالنا هما لي زابوي، مثلا دي بوطو. عندنا حنا كل فورس كتكاركتيريزا بواحد 4 ديال الحوايج. الاولى هي النقطه اللي كتطبق على هاد لا فورس، بوين دابليكاسيون، ولا ديريكسيون ديال لا فورس، واش اوريزونتال واش فيرتيكال، و لو سونس واش هابطه لتحت واش طالعه للفوق واش غادا على اليمين واش غادا على اليسار، ولا انتونسيتي ديال لا فورس كتكون بالكيلو نيوتن، ديكا نيوتن. نبداو بالاكزامبل الاول. عندنا واحد لا ستركتور مطبقه على واحد لا فورس في البوين ا. هاد لا فورس 3 كيلو نيوتن. حنا الا بغينا نحسبوا لي فورس ابليكي بارابور او اكس و بارابور او ايكغيك، حنا عندنا سيغما دي فورس، ما عندنا تا فورس غادا اوريزونتال دونك زيرو، وعندنا لي فورس غادي اللي في ايكغيك عندنا وحده دونك موان 3 كيلو نيوتن. وهذا الميبيان كيبين هابطه لتحت دونك راه نيجاتيف. الاكزامبل الثاني عندنا واحد لا فورس مطبقه على لو بوين بي، مطبقه على لا ستركتور في بوين بي. هاد لا فورس ايغال 5 كيلو نيوتن، دونك 5 كيلو نيوتن غاديه اوريزونتال دونك غادا مع او اكس، دونك سيغما ديال اف اكس ايغال 5، وما كاينه حتى فورس غادا في بارابور او ايغريك دونك زيرو نول، و الي بوزيتيف. في ليكزامبل الثالث عندنا دو فورس، وحده غادا مع او اكس وحده غادا مع او ايغريك. الا بغينا نديرو ليهم نحسبوا لونسومبل دي فورس ابليكي على لا ستركتور selon fx راه موان 4 كيلو نيوتن حتىش نيجاتيف، selon fy غادا بوزيتيف دونك 3 كيلو نيوتن. انا حاولت في هاد الفورماسيون نيلوستري هادشي ونبسطو بزاف وندير دي فيديو صغار باش يكونوا مفهومين مزيان. ندوزو لا فورس انكليني. عندنا واحد لا ستركتور مطبقه على واحد لا فورس انكليني ايغال 4 كيلو نيوتن، والزاويه ديال لانكلينيزون بيتا ايغال 40 دوغري. نديرو ان بتي رابيل ديال السينوس وديال الكوسينوس باش نفهمو شويه. عندنا حنا واحد مثلث بي سي دي، السينوس ديالو سينوس تيتا ايغال الضلع المقابل اللي مقابل معاه على الوتر ايغال دي سي سور بي سي، والكوسينوس تيتا ايغال الضلع اللي حداه على الوتر بي دي على بي سي. دونك دي سي ايغال بي سي سينوس تيتا
و بي تي ايكال بي سي كوسينوس سيتا. هادشي علاش حنا درناه باش هذاك لا فورس ديالنا نبروجيتيوها على الروبير ديالنا او اكس او ايغريك. دونك هاد لا فورس اللي جينا نبروجيتيوها على او ايغريك غتعطينا 4 اف ايغريك ايكال 4 سينوس بيتا، ولا نبروجيتيوها على او اكس ايكال نديرو نلقاو اف اكس ايكال 4 كوسينوس دو بيتا. وديما دوك لي فورس لي بروجيتيناهم ديما كيكونوا غاديين للبوين دابليكاسيون. ابري نقدروا نحيدو ديك لا فورس ديالنا ونخدمو بلي فورس الاخرين. لا جينا دابا وبغينا نحسبوا ليها l'ensemble des forces par rapport à OX ou par rapport à OY. Sigma de Fx égale à moins 4 cosinus bêta. حساش غادا من اليمين لليسار. و sigma de Fy égale à moins 4 sinus de bêta. حساش غادا من الفوق للتحت. دونك structure ديالنا الاولى هي هذيك، و l'ensemble des forces ديال اللي مطبقين عليها هما هادو. ناخذ واحد المثال صغير. عندنا واحد لا ستركتور مطبقه على واحد لا فورس انكليني و دو فورس كونسونطري. اش غادي نديرو الاول؟ غادي نرجعو داك الستركتور غير دي فورس عاديين كونسونطري كاملين. دونك نبروجيتيو ديك لا فورس انكليني ديالنا على اف اي و اف اكس. هذيك لي اف اي ايكال 3 سينيس ديال 30 ولا على اف اكس ايكال 3 كوسينيس 30. الا بغينا نحسبوا لونسومبل دي فورس في اف اكس راه كاينه وحده هي 3 كوسينيس 30، وفي اف ايكغيك ايكال موان 3 حيت هابطه لتحت سينيس 30 ناقص 3 حيت هي هابطه لتحت بلس 4. ولا بغيتو تزيدو تطبقوا على تطبقوا هاد الشيء تابليكيو، كاين واحد دو زيكزامبل حاولوا ديروهم نتاوما. ندوزو لي شارج ريبارتي. هنا خصنا نحداو مع لي زونيتي. كاينين مثلا دابا في لي شارج ريبارتي لينيير كيكونوا على واحد الطول، دونك كيكونوا بالكيلو نيوتن على المتر. وكاينين لي ريبارتي على واحد لا سورفاس كيكونوا هادو بالكيلو نيوتن على المتر كاري، تاش سورفاس متر كاري. وكاين لي شارج ريبارتي فوليوميك كيكونوا بالكيلو نيوتن على المتر كوب. وهذوك لا شارج كونسونطري راه كتكون بالكيلو نيوتن. نبداو بلا شارج ريبارتي على شكل واحد لينيير، على شكل واحد الريكتانغل. مثلا هي كتمثل بحال هكا. هاد واحد ستركتور على واحد الشارج ريبارتي ريكتانغولار اللي فيها 80 كيلو نيوتن على المتر. مثلا واحد الكنابي وجالسين فيه بزاف ديال الناس، ودوك الناس كاملين عندهم نفس البوا، كاملين عندهم 80 كيلو نيوتن، 80 كيلوغرام مثلا. حنا اش كنديرو بحال هاد النوع ديال لي شارج؟ حنا اوطون كو انجينيور ديما هاد الحاجه الصعيبه كنحاولوا نسهلوها، كنحاولوا نرجعوها سهله. كنحاولوا نرجعوا دابا هاد لا شارج ريبارتي نرجعوها شارج عاديه بحال اللي شفنا في الاول، كنرجعوها شارج كونسونطري. نديرو واحد البيغابيل بعدا السيرفاس ديال الريكتانغل. السيرفاس ديال الريكتانغل هو لا لونغور فوا لا لارجور. مثلا هذا ا فوا بي. حنا الا بغينا نطبقوها على هاد الستركتور ديالنا، عندنا حنا لا لونغور ديالو هي 2 متر ولا لارجور هي ديك لا شارج ديالنا هي 8 كيلو نيوتن باغ متر. دونك
لا فورس كونسونطري على هاد الستركتور هي 8 فوا جوج، كتولي بالكيلو نيوتن، حيتاش الكيلو نيوتن باغ متر في المتر ساتينا كيلو نيوتن. نرجعو لهاد الريكتونغل ديالنا، سونتر دو غرافيتي ديال هاد الريكتونغل هو النص ديالو. دونك الا جينا نطبقوها في الستركتور ديالنا، اساتينا لا لونغور هي جوج، اساتينا جوج على جوج على جوج. ندوزو لا شارج ريبارتي تريونغولار. حنا هاد لا شارج ديالنا ما كتاخذش ديما، كتقدر تاخذ بزاف ديال الاشكال، تقدر تكون على شكل تريونغل، على شكل ترابيز، على شكل واحد معين، على تقدر تاخذ بزاف ديال الاشكال. حنا اش كنديرو هذوك الاشكال كنرجعوهم دي فورس، كنرجع هذوك لا شارج ريبارتي كنرجعها واحد الشارج كونسونطري. حنا المثال ديالنا هو واحد لا شارج ريبارتي سو فورم دان تريونغل، الطول ديالو هو 3 متر، ولا فورس هي 2 كيلو نيوتن على المتر. ندير واحد بشي رابيل ديال السيرفاس ديال التريونغل. حنا التريونغل كيمثل واحد النص ديال المستطيل. كون كان مستطيل غنديرو بي فوا اش، هذيك لا لونغور فوا داك الارتفاع. كان هذا مستطيل وهذا مثلث، هي بي فوا اش سور 2. ولا جينا نديرو ليه بحال المثال ديال الريكتونغل، لا شارج كونسونطري غدوز في واحد النقطه اللي هي بي، اللي هي لا لونغور بي على 3 و 2 بي على 3. لا بغينا نرجعو ديك لا شارج ريبارتي ديالنا شارج كونسونطري، حنا عندنا الطول هو 3 ولا فورس اللي هي لا هوتور هي 2، دونك 2 في 3 على 2. وغدوز من النقطه اللي المسافه ديالها بينه وبين لابوي الاولى هي 2 في 3 على 3، وبينه وبين لابوي الثانيه هي 3 على 3. ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو بيه هادشي ديال لي فورس مزيان. عندنا حنا واحد لا ستركتور مطبقين عليها 3 فورس، وحده ريبارتي تريونغولار، الثانيه كونسونطري، والثالثه ريكتونغولار ريبارتي. اش غنديرو حنا؟ اول حاجه غادي نرجعو هذيك لي شارج ريبارتي، نرجعوهم دي شارج كونسونطري. ديما خصنا نبداو من اليمين وغادي كنحسبوا لا شارج الاولى هي سو فورم دان تريونغل، غادي نرجعها شارج كونسونطري. عندنا حنا بعدا واحد 2 متر بين لابوي وبين لا شارج، نحطوا لا شارج ديالنا تولي شارج كونسونطري، هي الطول في الارتفاع على 2، هي 3 في 4 على 2، والمسافه ديالها هي 2 في بي على 3، هي 2 في 3 على 2. المسافه الثانيه هي بي على 3، هي 3 على 3. لا شارج كونسونطري غتبقى كما كانت، هي 3 كيلو نيوتن. ولا شارج سو فورم دان ريكتونغل تاهي نديرو لها بحال لا شارج الاولى، ونحطوا المسافات. دونك les forces externes appliquées par rapport au x عندنا حتى وحده 0، و par rapport à y نشوفوا باللي كاملين هابطين لتحت، كاملين نيجاتيف، ونحطوهم غادي من اليسار لليمين. الاولى هي -4 فوا 3 على 2، الثانيه هي -3، والثالثه هي -10 فوا 5. الا بغيتو تابليكيو باش تفهموا هادشي مزيان، هو واحد 2 زيكزامبل تقدروا تخرجوهم. وانا نساليو لا بارتي الاولى باش ما الفيديوهات ما يكونوش طوال، ويكون تكون استفاده. والكماله ديال لا فورماسيون ان شاء الله كل جمعه نبقاو نبوستو فيديو جديد.